بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بربي ان شاء الله نويت ندير لكم وصفه تاع المعجنات، خبيزه تاع الفرماج، ملاح مع الشوربه، ملاح في بلاصة البوراك. داو بسم الله. عندي هنايا كيلو تاع فرينه. شوفوا انا الفرينة هذه راكم تشوفوا فيها فرينه القمح الكامل. الكيلو هذا انا درت نص فرينه القمح الكامل، ها هي راح نعتها لكم، ها هي هذه نص، معناتها 250 غرام درتو فرينه القمح الكامل، و250 غرام درتو فرينه العادية. الفرينة القمح الكامل فيها واحد البنه يعني هايلة، جربوها يجيو ملاح، فيها بنه مختلفة على الفرينة العادية، وصحية. حاولوا تدخلوها في المعجنات تاعكم، يعني الفرينة بزاف بزاف راهي تهلك. قلنا عندنا كيلو تاع فرينه، 250 غرام فرينه القمح الكامل و250 غرام فرينه عادية. عاودت لكم المقدار تاع الفرينة. واش نزيدوا لها؟ عندي مغرف تاع خميره، مغرف كبيرة تاع خميره، ها عندي نص مغرف كبيرة. ندير معجنات، ما تكثروش السكر في les salés، ماشي كيما السكر. نزيد زوج مغارف تاع صغار تاع القهوة، هادو راح ندير زوج مغارف، ما تعمروهمش بزاف راهم قد قدها تعجبكم مالحة. رايحة نزيد 5 مغارف زيت. هادو هما المقادير. شوفوا العجينة تاعي دات لي كاس تاع ماء 200 ملي، ودات لي كاس تاع رايب 200 ملي، في المجموع تاعي 400 ملي. هادي قلنا نقدروا نعوضوا الرايب بالماء كيما تحبوا. انا العجينة تاعي نحطها تتعجن، هاي كيفاه جات، ها جات هايلة، ها هي تتلاصق. هذه هي هكذا لازم تجي تتلاصق باه تجيكم الداخل طرية ومفشفشه من الداخل، ما تجيكمش مكدسه هكذا ومعجنه. انا نحطها في ال pétrin تتعجني. نتوما اللي عندها ال pétrin تعجن بال pétrin، واللي تحب دير بيدها تعجن بيدها، واللي ما عندهاش تحب دير طريقه التخمير 3 مرات. هذه هي، هاي العجينة انا عجنتها، ها شوف كيفاه تجي طرية هكا تجي. il faut pas تجي ناشفة، الا كان جات ناشفة المعجنات ما يجيوش ملاح. انا نخليها دركا نغطيها ونخليها تخمر، ومن بعد باه نبدا نشكل فيها. هاي خمرت، ها هي نعطيكم تشوفوا زيما. خليوها تخمر بعقلها، ها خليوها تخمر مليح. راح نبدا نشكلها. انا نشكلها كل وحده على حسب الحجم تاع، حنشكلها انا قد هكا. نزيد نشكل قدامكم. شوف ما تستعملوا لا فرينه لا والو، ها شكلوها كيما نشكلو كيما نديرو المسمن. هاي تتلاصق normal باه يجيونا المعجنات ناجحين. راني قلت لكم لازم يجيو طريين العجينة. نشكل حتى نكمل الكريه تاعي كامل. انا نكمل الكريه تاعي ونرجع. شوية تاع فلفل ما نكثرش، هاو الفلفل. نزيد شوية تاع فرماج، ها نحط فيها الفرماج، ندير لها شوية الفرماج، نحط لها الفرماج هذا ونقفل عليها، نلم لها الجوانب تاعها، نقفلها. قلت لكم كيفاه، ها لموا لها برك الجوانب تاعها هكذا لداخل ونخليوها تركح باه نطيب. هذه هي، ما فيها ساهله. هاي وحده خلاف ثاني معاكم نزيد، ها هي وحده خلاف راح نديرها معاكم. تكاو مليح على الحراف هادو هكا. غنحط شوية تاع فلفل ما نكثرش بزاف، ندير شوية تاع فرماج هذا، نزيد شوية تاع fromage râpé، ندير كمية مليحة. نبدا نلم فيها، لمها خليها ترتاح شوية ونطرحها. شوفوا كيفاه يطيبوا، ندورهم هكا ونخليهم جاو يهبلوا. غنبقى ندور فيهم هكذا حتى يطيبوا لي. كي يطيبوا لي منا نزيد نقلبهم. شوفوا الخبلو محشيين هايلين. جربوهم بالمقادير اللي مديت لكم، بربي ان شاء الله راح تخرج لكم النتيجة هذه. انا قدمتهم مع bouillon خضرة، نتوما قدموهم مع واش حبيت، كلوا مع الشوربة. غنقسم لكم وحده تشوفوها من الداخل زي ما شافوا من الداخل محشيين، انا مسخونين هذا وين نحيتهم، جاو هايلين طريين. ما ديروش العجينة يابسة، ديروها طرية باه تجي مليحة هايلة. جاوني بزات، ها الخبزة قدمه شوف طريين يهبلوا. نتمنى تابونيو في la chaîne، تحطوا لي like وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. والسلام عليكم.